إذا بعد ما اطلعنا على مقدمة عامة عن الذكاء الاصطناعي والمشين ليرنينج، فالآن راح نبتدي في إعطاء ملخص ومركز عن لغة البرمجة سي شارب. ما راح نبدي في الدخول في تفاصيلها البرمجية، إنما ناخذ overview عامة عنها وبعض الأمور الأساسية، وكذا الحال مع ويندوز فورم في نمط التصميم، حتى إنه أنت تبتدي تستهلك هذا الشيء بشكل عملي فيما يخص تطوير نماذجنا اللاحقة. أي لغة برمجية تعتبر يعني أداة أنت تستخدمها حتى تبدي تمرر الكلام وتعطيه للآلة حتى تبدي إنه تنفذه على هذا الأساس. طبعا لغة البرمجة سي شارب هي تعتبر الآن يعني من أكثر اللغات استخداما، وهي لغة رسمية من شركة مايكروسوفت ومدعومة في تطبيقاتها الرسمية، بمعنى بعد ما أنه تتعلم اللغة راح تقدر أنه تطور برامج كمبيوتر يعني تعمل بكفاءة عالية، تقوم بتطوير تطبيقات للويب، للكلاود، تطبيقات هواتف ذكية، للألعاب. بالفعل هي اللغة الرسمية اللي تستخدم في محرك الألعاب يونيتي، وأيضا يمكن نستخدمها في تطوير IoT وكذا الحال مع AI. وهذا الكلام طبعا كله يتم عملية إنشاءه داخل بيئة العمل فيجوال ستوديو. لذلك ذكرت لك أنه من المهم أنه أنت تحمل هذا البرنامج، وفي خلط ما بين فيجوال ستوديو كود وفيجوال ستوديو. الكود هو يختلف عن منصة التطوير، تلك ذلك هو محرر أكواد فقط، أما هذه هي منصة تطوير متكاملة اللي احنا راح نبدي نستعرضها خلال هذه الجزئية كسمري عن هذا الكلام. راح نبتدي أول شيء بعمل مشروع اللي هو ما يسمى عندنا في الشاشة السوداء. نتعلم من خلال الأمور الأساسية كالفاريبلز والديتا تايبس، أنواع البيانات، وأيضا نتناول في البيزك اوبريشنز فيما يخص يعني العمليات الرياضية البسيطة، وكذا الحال مع العمليات المنطقية اللوجيكال اوبريتورز، واللي راح نبدأ احنا نستهلكها في شيء يسمى عندك كنترول فلو، السيطرة على التدفق، أو الإف الشرطية المتعارف عليه، يعني إمرار الشرط ضمن الأكواد البرمجية. نتعرف أيضا على حلقات التكرار اللوب، أنواعها وكيفية استخدامها، وأيضا في النهاية أنه احنا نشوف شيء يسمى عندنا OOP، يعني البرمجة كائنية التوجه. ايش هي البرمجة كائنية التوجه أو ما تسمى ببرمجة الكائنات، وكيف يمكن احنا نستهلكها في شيء يسمى عند ويندوز فورم اللي هو تطبيق عملي لمفهوم البرمجة كائنية التوجه. طيب، نبدأ الآن بفتح برنامج فيجوال ستوديو، ومن هنا بشكل مباشر أعمل Create New Project، أعمل مشروع جديد. هذا المشروع هو راح يكون من نوع Console Application، فيمكن تذهب هنا بشكل مباشر على عملية البحث وتبدي تبحث عن شيء يسمى عندي كونسول. والكونسول دائما يعني المشاريع الكونسول هي مشاريع الشاشة السوداء، يعني تكون عندك شاشة سوداء. طيب، هذه المشاريع مستخدمة بالفعل، يعني هي ليست جزئية غير مستخدمة، هي مستخدمة بالفعل وتمرر فيها الكثير من الأمور اللي أنت تحتاجها حتى تبدي تمررها بأبسط صورها بدون إنه أنت تستخدم واجهة يعني GUI Graphic User Interface. فعموما قم باختيار هذا النوع من أنواع المشاريع، ومثل ما تشوف إنه ده يشير لك على لغة البرمجة C Sharp، وأعمل Next عليه. بعد ذلك قم بإعطاء اسم لهذا المشروع. على سبيل المثال راح أبدي أسميه Demo Console. أوكي، ومكان حفظ هذا المشروع يبدي يحفظ عندك ضمن هذا المسار، والسولوشن نيم هو الاسم الجامع للمشاريع، وقل له هنا next. ومع ذلك أقوم باختيار بيئة الدوت نت الخاصة فيها. نسخة الدوت نت هي 8 حاليا، هي النسخة الأخيرة من شركة مايكروسوفت. وبعد ذلك أعمل create. الآن برنامج فيجوال ستوديو راح يقوم بإنشاء لك المشروع. ومن أذكر لك مشروع يعني هي يعني في مجموعة من الملفات والهيكلة راح تكون عندك فيما يخص طبعا جزئية المشروع. الآن مثل ما نشوف الآن فتح عندك برنامج فيجوال ستوديو، وظهرت عندك يمكن تتيك الشاشة بهذا الشكل. هو الملف الأساسي اللي فتح عندك اسمه program.cs. طبعا قبل لا أبدي أتطرق إلى هذه الجزئية لازم أخذ لك overview على بيئة التطوير قبل لا أبدي أتحدث عن الكود. فلاحظ معي الأمور التالية. بيئة تطوير فيجوال ستوديو هي برنامج خاص في عملية التطوير. خلينا نبدي من الجهة اليسرى. مثل ما تشوف الآن أمامك في مجموعة من القوائم. القائمة الأولى تسمى عندنا فايل، وأكيد هذه التعامل مع الملفات والمشاريع، فتح المشاريع وحفظها وما إلى ذلك. الإديت لعمليات التعديل كنسخ وقص الكود وتحديده وما إلى ذلك. الفيو، لاحظ الفيو هي تعرض لك وتخفي لك النوافذ.
هذه بيئة تطوير فيها كثير من النوافذ العمل. فأي نافذة ما راح تكون عندك موجودة، إذا أنت احتاجت نافذة فيمكن تذهب على الفيو تقوم بعملية عرضها وإخفائها. عندك القائمة الأخرى تسمى عندنا الجيت. الجيت هو يعني يقوم بحفظ المشروع وإرساله والتفاعل مع ما يسمى عندنا في المستودعات. يعني إيش؟ يعني أنت لما تعمل مع فريق عمل فأكيد يكون العمل مشترك، فأنت تحتاج إلى مفهوم الجيت حتى تبدي إنه ترسل أنت تغييراتك والشفرة الخاصة فيك والأمور تطورها، والشخص الآخر يعني المطور الآخر يقوم بعملية الإرسال، وفي يصير مشاركة للعمل على مستوى المشروع. عندنا في جزئية المشروع هذه تمكنك من عملية إضافة الملفات إلى المشروع الخاصة فيك كالكلاسات والداتابيس والفولدرز وما إلى ذلك. البيلد هو خاص في بناء المشروع، والديباج خاص في عملية تشغيل المشروع ومتابعة الأخطاء، والتست لعمليات الفحص، والانالايز لعمليات التحليل الشفرة، والتولز هنالك أدوات ثانوية لعمليات التطوير كالأندرويد والآي أو إس والتفاصيل الأخرى. اكستنشن إذا كانت عندك اكستنشن راح تبدي يعني هي الإضافات تظهر عندك هنا. ويندو هو خاص في التعامل مع ويندو، يعني إذا فتحت أكثر من نافذة فكيف راح تبدأ أنت تعرض النوافذ وتسيطر عليها بحيث يعطيك إنتاجية في العمل. في الجزء الأسفل تمام راح تشوف عندك شريط الأدوات، يحتوي على مجموعة من الأدوات الأكثر استخداما كعمليات الحفظ، عمليات التقدم والتراجع، وهذا الزر جدا مهم اللي هو زر تشغيل البرنامج. شوف عليه علامة خضراء مثل الستارت، لما تضغط عليه طبعا راح يبدي يعمل لك تشغيل على البرنامج الخاص فيك. وفي بعض الأمور المهمة اللي يمكن انه تستخدمها لعمليات ايش؟ لعمليات كتابة الشفرة وتحريرها. طيب الآن طبعا هذا اللي ينعرض الآن أمامك هي نافذة تسمى عندنا بروجرام، وتلاحظ الآن أمامك إنه البادئة النهائية الخاصة فيه هي CS. C هي من C والS شارب، يعني هذا عبارة عن ملف C شارب، ويحتوي عندك على 3 أو على سطرين أساسيا راح نبدأ نتعرف عليهم. ولكن الآن مبدئيا أريدك تذهب على الجهة اليمنى تماما وتشوف في شيء يسمى عندنا Solution Explorer. هذا هو Solution Explorer اللي هو متصفح المشروع. مثل ما ذكرت لك هذا مشروع يحتوي على ملفات وهيكلة، إذن هذه هي الهيكلة الخاصة فيه. هذا عندك السولوشن اللي كان اسمه ديمو كونسول، احنا سميناه بهذا الشكل، وهذا هو المشروع الخاص فينا. شوف الآن عليه علامة C شارب، يعني هو مشروع C شارب، وفي الوقت الحالي ويحتوي على نوعين من أنواع الملفات أو الهيكلة. في شيء يسمى عندنا dependencies وهي الاحتماديات، يعني المكتبات والملفات اللي احنا نستخدمها في عملية التطوير. اما الملف الاساسي اللي هو مضاف بروجرام، الملف اللي هو وحيد المضاف عندنا هو هذا program.cs اللي هو هذا مفتوح الان امامك. جيد. طبعا هذه النوافذ تقدر انه انت تبدي تعمل عليها غلق، مثل ما تلاحظ هنا غلق النافذة، او اعمل بين عليها، يعني تضغط بهذا الشكل راح يتم عملية تثبيتها، او انه انت تفعل ما يسمى عندنا في الاوتو هايد الاخفاء التلقائي. لما تضغط عليه بهذا الشكل راح تبدي تنعرض عندك النافذة اثناء العمل، ولما ترجع على الشغل بشكل مباشر راح تبدي تختفي عندك. جيد. اذا هذا فيما يخص يعني بيئة التطوير بشكل عام. الان الكود اللي موجود الان امامك طبعا بشكل عام محرر الاكواد جدا ممتاز. وشوف هنا في الجزء الاسفل تقدر انه انت تعمل زوم ان وزوم اوت، يعني تختار 100% راح يبدي يعمل لك زوم اوت. وهذا الكلام تقدر ان تضغط على مفتاح الكترل باستمرار من الكيبورد وتضغط على السكرول للاعلى، راح ايش تعمل؟ تقدر ان تعمل زوم اوت وزوم ان على الكود اديتور. طيب ممتاز. الان طبعا اول جزئية احنا نبدي نتعرف عليها، خلينا اقوم بازالة كل هذا الكود. اول جزئية لازم تتعرف عليها اللي ما تسمى عندنا في المتغيرات. طبعا المتغيرات هي شيء مقابل للمفاهيم الرياضية المتعارف عليها. يعني على سبيل المثال لو انت تبتدي في كتابة معادلة رياضية، فكيف راح تبدي انه انت تكتبها وكيف راح تبدي تتفاعل معها. خلينا ابدي امثل لك هذه الجزئية. طبعا نقدر انه نكتب التعليقات، والتعليقات من اسمها comments لا تؤخذ بنظر الاعتبار في الشفرة، يعني لا تنفذ على الاطلاق. يمكن تكتبها من خلال وضع علامتين بهذا الشكل، وبعد ذلك تقوم بكتابة التعليق اللي هو بسطر واحد. الآن مثلا عندك معادلة رياضية تقول إنه قيمة الإكس تساوي عندك 5، وعندك معادلة رياضية ثانية إنه قيمة الواي تساوي عندك 5. طيب ثم مع ذلك عندك ضمن المعادلة إنه قيمة الزي أو الزد تساوي عندك قيمة الإكس زائد قيمة الواي. الآن مبدئيا كمنطق رياضي كلوجيكال إنه قيمة الزي راح تكون كنتيجة إلها هي 10. طيب
هذا الشيء هو نفسه راح يبدي يتكرر عندك في البرمجة، بمعنى انه انا لما استخدمت هذا المفهوم انه قيمة الاكس هو يعتبر عندك متغير، والكلام نفسيته منعكس على الرياضيات ومنعكس على البرمجة، هذا هو متغير. طيب variables يأخذ قيمة القيمة اللي موجودة في الجهة اليمنى باستخدام المساواة، يقوم بإسنادها على هذا الفاريبل، بمعنى انه هذا الفاريبل إلى اسم يكون مختلف يونيك ويحفظ في الميموري في الذاكرة العشوائية، وتتم عملية استدعائه فيما بعد. يعني الآن لما تعرف x تساوي 5 فتحفظ ضمن يعني ضمن الميموري، وكذا الحال مع الواي. ولما تقول انه قيمة الزي تساوي قيمة الاكس زائد قيمة الواي، معنى ذلك انه رجع على الميموري ووجد انه قيمة الاكس تساوي 5 قيمة الواي تساوي 5، وبالتالي انه قيمة الزي تساوي عندك 10. طيب خلينا نبدأ نعرف هذا الشيء باستخدام لغة البرمجة سي شارب. الآن قيمة الاكس ايش نوع انواع المتغير؟ حتى تبدأ تعرف انت المتغير لازم تعطيه اسم يكون مختلف وتعطيه نوع، لأن نوع هذا المتغير هو قيمة رقمية صحيحة، لأن هنالك قيم رقمية غير صحيحة اللي هي القيم العشرية. طيب فالآن القيمة الرقمية حتى أنا أبدأ أعرفها في اللغة راح أبدأ أستخدم كلمة دلالية تسمى integer، والانتجر هذه من الكلمات الدلالية المستخدمة في عملية تعريف المتغيرات. فأقول إنه الانتجر لقيمة الإكس راح يساوي عندي 5 ثم مع ذلك سيمي كولن. السيمي كولن هو نهاية السطر، يعني خلاص هذا السطر البرمجي عندي انتهى. كذا الحال لو أبدي بتعريف قيمة الواي إنه هي تساوي عندك 5 أو 6 أو أي قيمة معينة، معنى ذلك إنه أنا عرفت متغير تم حجز إلى مكان في الذاكرة. حجم هذا المتغير هو قيمة صحيحة انتجر، وقيمته في الوقت الحالي هي 5. ابتدي في تعريف قيمة الزي اللي هي راح تساوي عندك قيمة الاكس زائدا قيمة الواي. الآن الزائد هي تعتبر عندي علامة رياضية اللي هي عملية رياضية بسيطة، ولو أبدي بعملية الطباعة يعني إخراج هذه النتائج إلى المستخدم راح أبدي أستخدم شيء يسمى عندي console.write، يعني عملية كتابة. راح أشوف في مثلا وظيفتين، هذه وظائف اللي تكون عندك بهذا الشكل وظائف، الوظيفة تستدعيها وتفتح الأقواس الخاصة فيها وتعطيها الأمور راح تبدي تحتاجها. طيب فشوف وظيفة تسمى عندك write line يعني طباعة ونزول سطر جديد، وعندنا write عملية طباعة بدون نزول إلى سطر جديد. طيب وبالتالي راح تبدي تطبع قيمة الزي. بهذه العملية أنا عرفت متغيرات x y z كلها انتجر طبعا، وعملت عملية رياضية جدا بسيطة وقمت بإخراج البيانات إلى المستخدم. لو تبدي تعمل ستارت فإيش النتيجة راح تكون؟ أكيد 100% النتيجة راح تكون عندك 10 ضمن المنطق الرياضي اللي احنا شفناه في الجزء العلوي. إذن مثل ما نشوف الآن النتيجة هي 10، وبالفعل هذه النتيجة المنطقية الخاصة فينا. طيب فيما يخص المتغيرات هي أنواع، يعني هي ليست قيم رقمية، هنالك قيم نصية فيما يخص المتغيرات. يعني على سبيل المثال عندك بيانات نصية راح نبدأ يعني نعرف عنها على أساس تكون عندك من الكلمة الدلالية string. أوكي، يعني مثلا عندك full name الاسم هو بالتأكيد يكون عندك قيمة نصية، صفاء مثلا جاسم، هذا يعتبر عندك قيمة نصية. أي قيمة نصية نبدأ إحنا نوضحها عن طريق الدبل كوتيشن، مثل ما تشوف هذه علامة الدبل كوتيشن أضعها بهذا الشكل وأقوم بكتابة القيمة النصية بشكل مباشر داخل هذه العلامة. أوكي، بنفس الوقت هنالك عدة أنواع من أنواع المتغيرات، يعني مثلا عندك قيم منطقية تأخذ قيمة صحيحة أو خطأ. يعني على سبيل المثال أقول if، يعني مثلا إنه هذا صفاء مثلا is admin، هل هو مدير؟ جيد، هذا البوليان ما يسمى عندنا نوع المتغير بول. البول هو قيمة منطقية تأخذ true or false فقط. جيد، إما true or false. وأيضا لدينا أنواع أخرى من المتغيرات على سبيل المثال اللي هو الكاركتر اللي يأخذ عندك كاركتر واحدة، يعني على سبيل المثال أخذ علامة البلس بهذا الشكل. علامة البلس راح تكون عندك في كوتيشن بهذا الشكل، ثم مع ذلك انت تضع علامة البلس، يعني يبدي يحفظ لك حرف واحد فقط، حرف A، حرف V، اي حرف موجود عندك ضمن الكيبورد تقدر تستخدم فيه هذا النوع من انواع المتغيرات لعملية الحفظ. وهكذا لجميع انواع المتغيرات المتواجدة
عندنا. طيب، فيما يخص العمليات الرياضية، الآن بشكل جدا بسيط إذا تريد تجري عمليات رياضية متعارف عليها، فتستخدم نفس العمليات اللي موجودة عندك. يعني عملية الجمع شفناها في الجزء العلوي، عملية الناقص راح تكون بهذا الشكل، عملية الضرب بهذا الشكل، عملية القسم بهذا الشكل، عملية مثلا رفع الأس راح تكون عندك بهذه الصورة. ويمكن أن تجري العمليات بشكل مباشر بطريقة احتيادية. على سبيل المثال إذا كانت عندنا عملية نريد إنه نجري عملية نشوف إن أنا عندنا الأرقام اللي إحنا تعاملنا معها، قيمة الإكس وقيمة الواي، أريد إنه أرجع وأعيد كتابة النتيجة فيما يخص قيمة الزي. طيب، وراح أبتدي بشكل مباشر وأقول إنه أنا عندي انتجر، مثلا انتجر زي واحد، يعني قيمة الزي الأولى راح تصير عندك قيمة الإكس مضروبا في قيمة الواي. جيد. وزي 2 كذا الحال راح تكون عندك مثلا قيمة الإكس مقسمة على قيمة الواي. جيد. وزي 3 راح تصير عندك قيمة الإكس على سبيل المثال ناقص قيمة الواي. ثم مع ذلك أعمل cancel right line بالنسبة لهذه القيم بشكل كامل من خلال هذه الوظيفة اللي احنا شفناها، هذه الوظيفة. اوكي، فيمكن انه ابدي بعملية تكرارها بهذا الشكل. خلينا فقط اصعد الى الاعلى بهذه الصورة. اوكي، واستطيع انه اقوم بطباعة زي واحد، قيمة الزي طبعا الاساس زي واحد، زي 2 and زي 3. ثم مع ذلك اعمل رن على الابليكيشن، راح اشوف انه النتائج الان تظهر عندك بشكل مباشر نتيجة لهذه العمليات الرياضية.